le module structure de données en C. في الفيديو الأول قمنا بتفكير لا فاريابل ما هي هو المتغير يعني لا فاريابل لي طابلو لي بوينتور، وكنا كنخدموا في هذا ليكزيرسيس اللي كنحاولوا نبنيو به هذه المعارف. ليكزيرسيس كيقول لك اكري ان بروغرام كي لي ان طابلو اللي كتقرا به واحد الطابلو اللي فيه ان إليمون، وهاد لي ان إليمون طابي با ليوتيليزاتور. قلنا في الفيديو اللي سابق بلي كنديرو حنايا انت تاي مثلا 1000، وقلنا هنا سي اون بيرت دو ميموار وممكن ان البروغرام ما يخدمش. علاش؟ حيت ريزيرفيتي لي سباس ميموار ديال 1000 اونتيي وانت ممكن تحتاج غير جوج ولا ثلاثه. الوغ خصني نشوف شحال بغا ليوتيليزاتور يطابي عاد نريزيرفي لي سباس ميموار. انا ملي غنريزيرفي لي سباس ميموار ما غاديش نعطيه لي سباس ميموار كامل، وانما نعطيه واحد لا فاريابل اللي غتعطي اللي عارفه لي سباس ميموار اللي عارفه لادريس دو بروميي إليمون، وقلنا بلي هي لو بوينتور. ونديرو انت ايطوال تي. في هذه الحاله إلا مشينا للميموار درنا واحد لا فاريابل تي اللي هي دو تيب بوينتور دو تيب انت يعني سي ان بوينتور اللي مثلا عندها واحد لادريس جو سي با واحد لادريس هنايا، ولا فالور ديالها هي لادريس هنا شنو غادي يكون لادريس ديال تي دو زيرو دو بروميي إليمون. منين غادي تكريا الطابلو راه مازال ما كرييناش، هذا غادي يكون بوينتي فيغ هاد الاولاني اللي هو تي دو زيرو. غير نعرفو تي دو زيرو راه نعرفو الطابلو كامل، مي دابا مازال ما كاينش هذا، مازال ما درناش. يلا درنا البوينتور اللي غادي يبوينتي فيغ هاد الطابلو. دابا خصنا نديرو داك ليسباس ميموار لا لوكاسيون ديناميك دو لا ميموار. خصنا نديرو ليسباس ميموار ديال هاد الطابلو. خصنا نريزيرفيو واحد ليسباس ميموار. باش غادي نريزيرفيوه غادي نطلبو شحال بعدا، يعني شحال من إليمون بغيتي يكون في الطابلو. غادي نكتبو فرانت دوني نومبر ديليمون ديال الطابلو اكسيتيرا. دابا خصنا نقراو. باش غادي نقراو خصنا نديرو شي بلاصه في الميموار فاش غادي نحطوه. الو غادي نديكلاريو واحد انت ان وغنديرو سكان pourcentage دي لادريس دو ان. حنا دابا راه درنا الميموار، درنا واحد سباس ميموار اخر سميتو ان في هاد الحاله في انت ان، وحطينا فيه داكشي اللي طابيناه في سايد عطانا هو بغا يدخل 5 ديال لي فالور. صافي حنا قريناه لقينا فيه 5. دابا خصنا نريزيرفيو واحد سباس ميموار واحد الطابلو اللي غادي يوريه لنا فين كاين. صافي تي هو اللي غادي يكون البوينتور اللي غيورينا ديك البلاصه. عافاكم هادي شي حاجه مهمه. تي شنو هو الدور ديالو؟ سي ان بوينتور فيغ ليسباس ميموار الوي، ديك ليسباس ميموار اللي درنا. واخا باش ما نسبقوش الامور نقراو شنو كاين في البوليغون. Souvent, nous devons travailler avec des données dont nous ne pouvons pas prévoir le nombre et la grandeur lors de la programmation. Souvent يعني في غالب الأحيان كنخدمو avec des données اللي ما كنعرفوش ولا اللي لا يمكن أن نتوقع عدد أو الحجم ديالهم في البروغراماسيون ملي كنكونو كنبروغراميو. بحال هنا نيت هاني بغيت نقرا واحد الطابلو راني ما عارفش شحال من إليمون غادي يعطيني في الطابلو. راه واخا كان غيزيرفيو 1000 راه ممكن يقول لي بغيت طابلو اللي فيه 2000 إليمون.
الوغ ما عرفناش شحال غادي يعطينا. هذا هو المشكل اللي كاين. الحل ديال هذا المشكل هو ما يسمى بالالوكاسيون ديناميك. La réservation de la mémoire peut donc seulement se faire pendant l'exécution de programme. يعني بما انه ما رانيش عارف شنو هو ليسباس ميموار اللي محتاج لوتيليزاتور في البروغرام، خصني نوفر له هذا ليسباس ميموار منين يكون كيستعمل البروغرام لور دو ليكزيكسيون دو بروغرام. شنو هما هاد لي فونكسيون اللي كيمكن لنا نديرو هاد الشيء؟ عندنا ثلاثه ديال الفونكسيون كنستعملو بزاف غير جوج وبزاف غير وحده. كاينه لا فونكسيون malloc, la fonction calloc ou la fonction realloc. دابا هاد لي فونكسيون باش تستعملهم واش البيسي عارفهم بعدا؟ البيسي ما عارفهمش باغ ديفو، خص شي حاجه يكونوا مديفينيين فيها. هنا غادي نرجعو لهذا هاد ديز انكلود ستوديو بوان اش. شنو هي ديز انكلود ستوديو بوان اش؟ سي اون بيبليوتيك، هي واحد المكتبه. شنو فيها؟ فيها مجموعه ديال لي فونكسيون اللي كنستعملوهم بحال هاد انت. راه ماشي البيسي راه ما كيعرفوش، راه مكلخ مضبع. هاد انت راه ما كيعرفهاش. شكون اللي قال له شنو هي انت؟ هاهي فين نعرف. وانا نوريك طريقه باش غتمشي تقلب شنو هما لي فونكسيون كاملين اللي كاينين في وحده لا بيبليوتيك. انت فلاوس برانت سكان داكشي علاش ضروري ديكلاري هادي. كتب البروغرام مزيان، ما درتيش هادي ما غاديش يخدم. حتى مالوك وكالوك وغيالوك مالوغوزمون ما كاينينش في هاد ستوديو بوان اش. كاينه واحد البيبليوتيك اخرى اللي كاينين فيها اللي كتسمى يعني قبل ما تستعملهم خصك ديكلاري دياز include stdlib هذه هي لا بيبليوتيك اللي فيها مالوك وكالوك وغيالوك. يعني قبل ما تستعملهم ديكلاري هذا بيبليوتيك. ها هي مكتوبه تما لا فونكسيون malloc de la bibliothèque stdlib.h. malloc fournit l'adresse d'un bloc en mémoire de n octet libre ou la zone 0 s'il n'y a pas assez de mémoire. L'opérateur unaire csof fournit la grandeur pour un objet de type. Je vais نفهموا هاد لا فونكسيون malloc شنو كدير. نكتبو لي لا ستركتور ديالها تي إيكالا malloc باردون. نكتبو شي حاجه هنا malloc شي حاجه malloc 80. شنو كتعني malloc 80؟ يعني عطيني شنو كتعطيك دابا هادي ليسباس ميموار ريزيرفي واحد ليسباس ميموار ديال 80 اوكتي. ديال 80 اوكتي راه مهمه. malloc 80 يعني ريزيرفي ليسباس ميموار ديال 80 اوكتي. واحد اوكتي جوج اوكتي 80. وشنو كتعطي؟ ها هي ريزيرفاتو. شنو كتعطيني انا؟ كتعطيني غير لادريس دو بروميي اليمون. ما غاديش توريني فين كاينه 80 كامله، غتعطيني لادريس دو بروميي اليمون. علاش؟ ملي كتمشي للميموار كتقلب على واحد 80 متواصله ما مفرقاش، كتقلب عليها متواصل يعني وحده مع وحده وكتقسمهم ل 80 اوكتي صافي. وكتعطيني انا لادريس ديال لو بروميي اليمون. داكشي علاش كنركي لها هاد التي. ها هي malloc 80. هاد 80 عطيتني لادريس ديال البروميي اليمون. ايوا خبعوا لي هنايا مثلا هاد لادريس عطاني هذا مثلا لادريس 8 صافي. هذا كتحطوا لي في كتحطوا لي هنايا باش منين نبغي هاد ليسباس ميموار لي ريزيرفيتو راه تي عارف فين كاين.
أظن الفكرة واضحة. دابا كاينة واحد سيزو كنستعملوها. احنا سيدي ريزيرفينا ليسباس ميموار ديال 80 صافي، نخليو سيزو فابخي. ريزيرفينا ليسباس ميموار ديال 80 اوكتي. واش انا بغيت لي زوكتي، بغيت واحد اوكتي، جوج اوكتي، ثلاثة اوكتي. بغيت هاد 80 اوكتي تقسم حسب دي زونتي، كل اونتي فيه 4 اوكتي. ما بغيتش دير لي واحد اوكتي، جوج اوكتي، ثلاثة، بغيت واحد لونتي، لونتي الثاني، لونتي الثالث. داكشي علاش كنكتبو هنايا مثلا انت اطرا. ريزيرفي ليسباس ميموار ل 80 اوكتي، مي قسمهم لدي زونتي وعطي لادريس ديال الاول ديالهم للثاني. ها الاولى. باغفوا ما كنعرفوش لا طاي ديال واحد لو تيب. مثلا انت انا عارفين فيه 4 ديال لوزوكتي. مثلا بغيت انايا نقول له ريزيرفي، ما نحسبش انايا، اجيونا نحطكم في الصوره. الا بغيت مثلا ندير ليسباس ميموار ل 4 ديال لي زونتي، شحال خصني ريزيرفي ديال لي زوكتي؟ انا ريزيرفي 4 في 4 اللي هي 16 اوكتي، يعني غندير انا 16. الا بغيت انا ندير هاد الحساب نخلي لا فونكسيون سيزو ديرو. بغيت 4 ديال لا طاي سايز اوف انت. سايز اوف انت هي 4 في 4 16. بغيت لي فلاوت، سايز اوف فلاوت. هاد سايز اوف سي اون فونكسيون اللي شنو كتعطيك لا طاي ديال لو تيب. راه ممكن كاع ما نقولش نخدمو بانت ولا فلاوت ولا. دابا نشوفو هادشي في ليست بلا ماشين ولا سامبل ماشين. غنبقاو نديرو سايز اوف ستراكت انت ولا ستراكت ليست ولا شي حاجه. احنا غنشوفو هادشي يعني بالتفاصيل ديالو منين نوصلو. الوغ غادي نعاود نشرح هاد لا فونكسيون تي. هنا ريزيرفي ليسباس ميموار ل 4 ديال لي زونتيي 16. ها هو ريزيرفان وعطانا واحد لادريس. قسم هادو لي زونتيي، ها هو قسمهم ل 4 ديال لي زونتيي، وداك لادريس حطو لنا هنايا باش يكون هاد تي بوانتي فيغ هاد ليسباس ميموار. السلام عليكم مجددا. اذا غادي نحاولوا اننا نكملوا هذا البروغرام لحدود الساعه. ريزيرفينا واحد ليسباس ميموار لواحد البوينتور، ها هو عطينا قرينا واحد لونتي خدينا فيه 5. بغينا دابا نكريو واحد الطابلو اللي يهز 5 ديال لي زيليمون، يعني خصنا نريزيرفيو واحد ليسباس ميموار اللي نقدروا نهزو فيه 5 ديال لي زيليمون. هاد لي زيليمون نفترض هما دي فلاوت صافي، نهزوهم دي فلاوت، يعني ان طابلو اللي فيه دي فلاوت. نورمالمون الا بغينا طابلو اللي فيه دي فلاوت خصنا نديكلاريوه ان بوينتور دو تيب فلاوت. بما ان ديكلارنا دو تيب انت نهزو حنا طابلو دو تيب انت. سي بون حنا نخدمو 5 ديال لي زيليمون دو تيب انت. يلا غادي نحاولو نكريو ليسباس ميموار. غادي نكمل هذا البروغرام هنايا. غادي نديرو تي هو لي بوينتور اللي غيهز لادريس اللي غتعطينا لا فونكسيون مالوك. يعني غنكتبو غادي يرجع لنا دي زونتيي مالوك ان فوا سايز اوف انت. شنو درنا هنايا دابا؟ سايز اوف انت هي 4 مثلا، غنضربوها في ديك 5 دوك لي ان. حنا نكونو ريزيرفينا 4 5 هي 20. قسمها لي زونتي عطينا 5 ديال اللي درنا هنايا هكا. 1 2 3 4 5. وهاد تي غادي بوانتي فيغ لو بروميي إليمون. هنا يكون فيه هنا شنو؟ هنا يكون لادريس ديال تي دو زيرو. هي دابا شنو كاين هنا؟ شنو محطوط باغ ديفو في هادوك لي كاز؟ في هاد لي كاز ما فيهم والو. هذا هو الفرق ما بين مالوك
ولا فونكسيون الثانيه ديال لا لوكاسيون ديناميك اللي هي كالوك. حنا غادي نشوفوها. يعني كالوك كون درنا هنا كالوك غير هي ما كنديروش ان في، كنديرو ان فيرغول سايز اوف انت، ولا ميم شوز زعما ما كاينش كاع تغيير، غير انه هاد كالوك شنو كدير هي كتانيسياليزي باغ زيرو، كدير لا لوكاسيون ديناميك زائد انها كتانيسياليزي باغ زيرو. نرجع لكم هو عطا هاد ليكزومبل المسألة اللي عطيت هنايا، دار لك int nombre int étoile p print montrer le nombre de valeurs scan فيها وقراه p égale à int malloc nombre fois size of int. وقال لك هنا واحد الحاجة مهمة، il est toujours utile de tester si la location a eu lieu. يعني حنا درنا لا لوكاسيون ديناميك، خصك تأكد بلي تدارت قبل ما تكمل البروغرام ديالك، خصك تأكد بلي تدارت. إلا تدارت هاد التي غيكون بوانت فيغ شي حاجة فيه واحد ليسباس ميموار. إلا ما تدارتش هاد التي غيكون بوانت فيغ كوا، فيغ لو نول. يعني غادي نقولو هنايا اف تي إيكالا نول هاكا، غادي نقولو لو برانت allocation non réussie. وكنستعملو واحد لا فونكسيون سميتها اكزات موان. هاد اكزات موان كتخرجك من البروغرام، ما كاينش ليسباس ميموار، ما عاد كما تكمل صافي، ماشي ضروري انك تستعملها ولكن سيميل. يعني اكزات موان صافي كتخرجك من البروغرام بحال تبروطاك التليفون، كلشي كيتو ديما. الوغ هذه هي لا لوكاسيون ديناميك سوا مالوك سوا بكالوك. مالوك كتغيسير بليسباس ميموار نون انيسياليزي، كتعطينا واحد لو بوينتور، واحد لادريس ديال واحد البوينتور اللي غادي يبوينتي فيها ليسباس ميموار اللي هو الوي اللي ريزيرفينا. كالوك كدير نفس الشيء ديال مالوك، غير هي كتزيد l'initialisation par des zéros. نكملو. L'opérateur CESOF renvoie la taille en octet de l'argument, soit un type, soit une variable ou une expression. مثلا إلا درنا short A char P510، يعني هذا واحد الطابلون دو تيب كاركتير، c'est une chaîne de caractères. CESOF A هي 2، short راه فيه جوج ديال لي زوكتي، CESOF B فيه 50، هانتوما شفتو. CESOF 4.25 دو تيب فلاوت فيه 8 زوكتي إكسيتيرا. المهم لا فونكسيون CESOF كتعطيك لو نومبر ديال لوكتي اللي كتاكل لواحد لو تيب ولا واحد لا فاريابل ولا واحد الحاجة. ممكن إلا بغيتي مثلا تشوف شحال كلالك شحال غادي ياكلك هذا الرقم 2008 في الميموار، كتب CESOF 2008 غادي يعطيك شحال هو لو نومبر ديال لي زوكتي اللي كراك في الميموار. و il faut faire la différence entre l'octet et le bit. هادشي ماشي ضروري. كاين لوكتي واحد اوكتي فيه 8 ديال لي بيت، وواحد بيت فيه يا اما 0 يا اما 1، داك اللغه ديال اللونغاج 0 1 0 0 etc. Alors نكملو. On a vu qu'allouer de la mémoire statistique avait un intérêt limite. Comment faire pour réserver de l'espace au moment de l'exécution? Il faut allouer la mémoire dynamiquement. Il y a l'allocation dynamique. بس ممكن نستعملو لا فونكسيون مالوك هي اللي شرحناها بلا ما نعاودوها، نستعملو لا فونكسيون كالوك، وكاينه واحد لا فونكسيون سميتها غيالوك. هاد لا فونكسيون غيالوك ما كتستعملش بزاف. شنو هي لا فونكسيون غيالوك؟ مثلا الا فتح لي ريزيرفينا 5 ديال لي زيسباس ميموار،
بغينا نزيدو عليهم، بغينا دوز ان سيغتان مومون بغينا نزيدو على هاد الطابلو فيه 5 بغينا نزيدو كنستعملو غيالوك. هانتوما غادي تشوفو ها void réalloc réduit ou augmente la taille de bloc de mémoire pointé par P à une taille de 16 octets, conserve les 16 premiers كيخلي هادوك اللي كاينين بعدا وكيزيدهم à l'adresse P. Le reste de la nouvelle zone n'est pas initialisé. الشيء المهم في هاد الريالوك هو انه عندنا هاد 5 خدمنا بيهم حطينا انيسياليزيهم ولا شي حاجه شنو درنا لهم فيهم ولا ما فيهمش الشغل هما هذاك. بغينا نزيدو شي وحدين اخرين، انا نحاول نكتب لكم مثلا بغينا نزيدو فين غنمسح واخا من مورا التبرين راه كنتينا صافي. مثلا بغينا نزيدو على داك الطابلو غادي نكتبو شنو تي إيكال نفس الشيء int étoile realloc. شحال بغينا نزيدو ديال مثلا لي زيليمون. مثلا نفترض بغينا نزيدو جوج ديال لي زيليمون غنكتبو جوج ديال لي زيليمون فيرغول 16 of int. دابا الطابلو شحال ولا هذا فيه غادي يمشي لهنا غادي يزيد واحد جوج ديال لي زيليمون كي ne sont pas initialisés. هادشي اللي كدير غيالوك كتستعملش بزاف. Attention, il peut toujours se produire des erreurs lors de l'allocation dynamique de mémoire. Il faut toujours vérifier que le pointeur retourné lors de l'allocation n'est pas égal à nul. يعني دائما فاش دير l'allocation dynamique بأي فونكسيون درتيها كنستعملها في الأغلبية malloc، شوف واش تريزيرفا ليسباس ميموار ولا لا، عاد كمل البروغرام. يعني كسب هادشي حقل عليه. اف تي ايكال ا نول قول لي الوكاسيون نو ريوسي اكزيست موان زان صافي خرج من البروغرام. سير نتا مسح شي حاجه في التليفون في البيسي ولا حتى في التليفون كاين بروغرام في التليفون عاد اجي تخدم البروغرام تكومبيلي. ليكزامبل معليش ندير كيبورد ليبيراسيون دو لا ميموار. يعني دايما ممكن ريزيرفي ليسباس ميموار بغيت ندير شي حاجه اخرى ممكن البروغرام فيه بزاف. يعني مثلا استعملت هاد لابارتي ديال الميموار درت فيها مجموعه د الحوايج بغيت فواحد لو سيغتان مومون انني نخوي داكشي اللي درتو باش نعاود نستعملو. ممكن واحد البروغرام فيه 10 جيجا غادي نحتاج كل مره انني نمسح. نعطيكم مثال تليفون فاش كتمشي تحل مجموعه ديال الحوايج وكيتحطوا في لاغام تسمى لاغام كلشي كيعرف دابا لاغام ديال التليفون. حليتي الموسيقى حليتي الفيسبوك حليتي الواتساب حليتي شي حاجه عمرتي لاغام ديال التليفون. هاد لاغام اللي عمرتي دوز ان سيغتان مومون كيتبروكا التليفون. علاش؟ لاغام عمرات ما عندك فين نسيت شي حاجه. كون دار البروغرام ولا مثلا الواتساب لي بروغرام الواتساب دار له انه فاش ما يتستعملش واحد 5 دقائق يتحيد بوحدو من الميموار يتليبيغا من لا ميموار ما غادي يخفف عندك التليفون. يعني كاينه مجموعه ديال لي بروغرام اللي كي مثلا واحد لابليكاسيون اللي التليفون ديالك كتردو خفيف اش كدير هي اشاك فوا كتليبيغا الميموار اش كدير. يعني حتى حنا خصنا نعرفو انه ممكن في البروغرام نحتاج ليبيغي ميموار. كومون la libération de la mémoire. La mémoire n'est pas infinie. La mémoire ماشي infinie, il est fini. يعني عندها واحد العطاي محدودة. Lorsqu'un emplacement mémoire n'est plus utilisé, il est important de libérer cet espace. ضروري إلا ما كنتيش كتستعمل واحد l'espace mémoire جد مهم أنك تخويه. La fonction free
de la bibliothèque stdly.h réalise cette tâche. Void free, void étoile P, libérer l'espace mémoire pointé par P qui a été obtenu lors d'un appel à malloc, calloc ou realloc. Sinon, si elle a déjà été libérée avec free, le comportement est indéterminé. نفهموا هادشي. كاينه واحد لا فونكسيون فري اللي كاينه في لا ميم بيبليوتيك اللي هي stdly.h. اشنو كدير؟ مثلا اللي افترضت لينا بهاد التاع حنا درنا المالوك ريزيرفينا ولا درنا كالوك ولا درنا غيالوك كاع. دابا بغينا ليبيغيو ليسباس ميموار. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو فري تي. شنو درنا هنايا؟ داك ليسباس ميموار اللي هاد تي بوينت فيغ ليه، يعني ها كاينه تي وهي بوينت فيغ واحد ليسباس ميموار. داك ليسباس ميموار هو اللي كيتحيد، هو اللي كيتخوى، ماشي تي هي اللي كتمشي، ماشي لو بوينتور هو اللي كيمشي. داك ليسباس ميموار اللي تي بوينت فيغ هذا عليه زعما. المهم راه باين ياك. هي ديك اللي قالت تما libérer l'espace mémoire pointé par P qui a été obtenu lors d'un appel à malloc, calloc ou realloc. داك l'espace mémoire اللي عطاتنا سوا malloc سوا calloc سوا realloc هو اللي كتخوي لنا هاد فري. Sinon, ou si il a déjà été libéré avec free, il a déjà هذا l'espace mémoire كان خاوي. هاد فري ما كنعرفوش لو كومبورطمون ديالها، ما عرفوش اش غادي ديرو، اش غادي دير هي افترض ما كاينش اصلا ودرتي نتا فري تي، اش غادي دير هاد تي هاد لا فونكسيون الله اعلم. داكشي اللي قايل تما. لا فونكسيون فري peut aboutir à un désastre si on essaie de libérer de la mémoire qui n'est pas été allouée par malloc. La fonction free ne change pas le contenu du pointeur. Il faut mettre nul dans le pointeur immédiatement après avoir libéré de blocs de mémoire. Si on ne libère pas explicitement la mémoire à l'aide de free, il est libéré automatiquement à la fin du programme. واخا هنا كاين جوج الحوايج مهمين. هو قال لك منين كدير فري تي، هاد تي دابا بوينت فيغ كوا. نورمالمون منين درنا انتيطوال تي فين غادي هاد تي؟ غادي للنول. دابا واش رجع للنول؟ لا، خصك يلا تاني هنايا من مورا هذا دير تي ايكال نول، تردو نتا بوينت فيغ نول، بوينت فيغ والو. الحاجه الاخرى اللي مهمه قالك الا انت ما خويتيش ليسباس ميموار راه منين كيتسالى البروغرام راه كيتخوى اوتوماتيكمون. غير المشكل هو منين محتاج نتا داك ليسباس ميموار وفي نفس البروغرام. هادشي نهضروا عليه مزيان من غنتطرق لي فاريابل ديال واحد لا فونكسيون. لي فاريابل اللي كاين في البروغرام ماشي لي فاريابل اللي كاين في انتمان، هما لي فاريابل اللي غيكونوا في واحد لا فونكسيون برا ديال انتمان. الوغ غادي دابا نهضروا عليه مزيان من غنهضروا ندخلوا للليست. الوغ هادشي اللي كاين بالنسبه لا ليبيراسيون ديال لا ميموار. الوغ في هذا الفيديو هضرنا على لوكاسيون ديناميك ديال لا ميموار ولا ليبيراسيون ديال الميموار، وهما جد مهمين باش اننا نفهموا سوا لي فيشي سوا لي ليست سامبلومون ولا دوبلومون شيني. ميرسي وشكرا لتتبعكم. الى الحصه المقبله ان شاء الله.